بالعيد هذا الدعوجي، هذا النغل الدعوجي، هذا النغل اللي راح بالعماره يوزع مسدسات وعبي، موزع 40 عباية على 40 شيخ، كل عباية بمليون. نعلى على ربكم ورب دينكم ورب هاي الفلوس اللي تطيرون بيها فلوس الشعب العراقي المسكين. لا ومسدسات موزع بعد، مسدساتك مثل ابو خنجر. اي والله لعبوا باخته وهو ضام خنجره، قالوا له طلع خنجرك، قال ضامه للصعبات. انت عراقي بعد تفتهم انا شو اقصد. انت مثل ابو خنجر، خنجرك ضامه على غزة، ما تطلع خنجرك على المجازر اللي جالسة تصير بالساحل وبسوريا كلها. بل بالعكس، اصلا تسوي العكس، يعني لا بعد تسوي العكس، تشيل التليفون تقول له ايامك سعيدة، صلى الله عليه وسلم، كل عام وانت بخير، وترفع التليفون تخابره. يعني الوقاحة انه انت وقاحتك تعبر مرحلة النذاله، تعبر مرحلة النذاله، توصل لاي مرحلة لانه تتخابره. والله رئيس وزراء العراقي في مكالمة هاتفيه مع الجولاني وقد هنأه بالعيد، من لعن ابوكم لابو حتى العيد، لابو رب عيدكم، لابو رب دينكم، لابو رب هلالكم، لابو رب صيامكم، لابو رب صومكم، لابو رب عبادتكم، لابو رب دينكم، لابو رب كتبكم، لابو رب انبيائكم، لابو رب صلاتكم، لابو رب ايش عندكم بعد، شنو عندكم، لابو رب شرفكم، لابو رب غيرتكم. على هاي الغيرة المزدوجة القذرة تحاربون اسرائيل بس ما تحاربون الجولاني. ايها انما تلك قواده، هاي موجودة في مصحف ابن مسعود، بس عثمان ما حطاها الايه. انما تلك قواده. ترفع اتصال تخابره. غيره ما عندكم، غيره ما عندكم، غيره منين تجيك الغيرة؟ دعوك انت، والدعوة اكبر نغل ملعوب به، ما باقي واحد ما راكبه، دعوك بعد من جنب باقر الصدر، من باقر الصدر واغسل ايدك انت. دعوتي بعد، والدعوتي معروف اكبر نغل. دعوتي، دعوتي بعد، دعوتي يعني من حزب الدعوة.